بحلم بيك، أنا بحلم بيك. Happy birthday to you. Happy birthday كل سنة وانت سالمة يا عمري. to you هبوشة. Happy birthday to هبوشة. كل سنة وانت سالمة. Happy birthday to you. شو المفاجأة الحلوة هي؟ Happy birthday to you. يا أهلا وسهلا، أهلا وسهلا. شو ماما كأنه كنتي طالعة؟ يعني مو طالعة طالعة، هيك فتلة تحت بالجنينة، وجعني ظهري من قعدتي ورا المكتب والكتابة والكمبيوتر كل الوقت. قبل ما تقولي جايين قبل الشحادة وبنتها، رح طمنك انه نحن ما بدنا نطول. لا، انا عندي محاضرة بالجامعة وامك عندها شي 7 8 9 10 زيارات واستمارات لازم تقضيهم، كاسة شاي وقطعة كيك والله معكم. ولو يا ميت أهلا وسهلا، نورتوا نورتوا، حساوي لكم شي تشربوا. ايه تقبريني، يسلم. ساعدك بشي؟ لا شكرا. okay ماشي. ولك شهد. ايه ماما بتحسي بس ما رح تنتبه لها. والله شو بيعمل ببالي غلط.